لو كنت من محبي الافلام وعندك هوس في البوكس اوفيس وتقييمك لاي فيلم بيعتمد بس على قصه شباك التذاكر، وكنت امام مقارنه بين فيلم قديم جميل مثل ذهب مع الريح وبين افنجرز 2012، فيلم ذهب مع الريح محقق مبيعات شباك تذاكر 400 مليون دولار، بينما فيلم افنجرز محقق 1.5 مليار. هيك فاكيد افنجرز بيفوزوا، مبروك لتوني ستارك. بس لحظه شوي قبل ما نوزع مباركات، فيلم ذهب مع الريح انتاج 1939 بينما فيلم افنجرز انتاج 2012، يعني حساباتنا صحيحه في حال ما كان في شيء بالكوكب اسمه تضخم. اذا ما نحسب القيمه الحقيقيه لايرادات هالافلام لازم نراعي التضخم ونحكم. بحسابات 2019 فيلم افنجرز محقق مبيعات شباك تذاكر 1.7 مليار دولار، بينما فيلم ذهب مع الريح محقق 3.4 مليار دولار، ويعد اعلى الافلام ايرادا بتاريخ السينما الامريكي، وهيك بنكون حسبنا القيمه الحقيقيه لايرادات هالافلام. اللي قلب مفهومنا لاعلى الافلام ايرادا هو التضخم، مصطلح كلياتنا سمعانين فيه وواصل اثره حتى لعالم مارفل. التضخم بشكل مباشر هو الارتفاع المستمر للمستوى العام للاسعار، الشيء اللي بيؤدي لانخفاض القوه الشرائيه للفلوس اللي بين ايدينا. ظاهره بتنعاد دائما بدون توقف، ومشان هيك دائما في حد معين من التضخم يعتبر مقبول والحكومات بتحاول تحافظ عليه، بما انه القليل من التضخم هو شيء منيح احيانا لاسباب رح نحكي عنها خلال هاي الحلقه هي. طيب التضخم ليش موجود؟ نسمع دائما انه السبب هو طباعه كميات كبيره من النقود، بينما الانتاج الحقيقي بالبلد هو ثابت. هذا الشيء رح يخلي في تنافس على المواد الموجوده، والعالم كل واحد فيهم بيصير يدفع سعر اعلى من الثاني، والتجار بمجرد شافوا العالم عم تزاود على بعضها بيغلوا الاسعار. فالتضخم وفق هالمفهوم هو كميات كبيره من النقود عم تلاحق كميات قليله من السلع والخدمات. هذا اللي نسمعه دائما عن التضخم، بس هو ما سبب مباشر، هو فرع لسبب اكثر مباشره بيتسمى التضخم بالطلب، يعني حتى بدون طباعه اموال جديده. اذا عرفنا كلياتنا انه هذا الشهر بده يصير فيه حجر صحي، فطبيعي ننزل كلياتنا على السوق مشان نشتري مواد اساسيه. زياده الطلب على هي المواد رح يخلي التجار يرفعوا اسعارها، لان بيعرفوا نحن رح ناخذها مهما كان السعر، بما انها مواد اساسيه. زياده الطلب على المنتج رح يؤدي لزياده سعره، وبالتالي ينشا تضخم، وطبعا ما بينقاس على منتج واحد، بيتعمم على المستوى العام للاسعار والاقتصاد الكلي بالمجتمع. فهذا اول سبب للتضخم، التضخم بالطلب. وقبل ما نطلع من هالسبب في كلمتين حابب لكم اياهم على جنب. وجود التضخم هون خلى الناس تطلع فلوسها وتستهلك، اللي كان عنده شويه فلوس طالعهم، واللي كان عنده شويه ذهبات باعهم، هيك صار في تحفيز للاقتصاد. مشان هيك قلنا من شوي انه القليل من التضخم احيانا يعتبر نافع للاقتصاد. وشغله ثانيه كمان بما انه صارت سلوك الناس احيانا بيدفع التضخم للزياده، لما بنعرف انه سلعه ما رح تنفقد طبيعي ننزل كلياتنا على السوق ونشتري منها. زياده الطلب على المنتج هذا رح يؤدي لزياده سعره، وهي القصه بسموها صدمه الطلب، فالعامل النفسي كمان في له تاثير. هلا صار فينا نطلع من هذا السبب ونروح على السبب الثاني. السبب الثاني هو تضخم ارتفاع التكاليف. لنفرض انه في دولة عم تعاني من نقص من مادة التطحين، والمخابز مضطرة تأمن الطحين بسعر عالي لأنه مفقود. هذا الشيء رح يخليها تنتج الخبز بتكاليف أعلى، وطبعا ما رح يبيعوه بسعر أرخص، بدهم يبيعوه بسعر أعلى، وهيك بيكون عندنا تضخم ناتج عن ارتفاع التكلفة. نفس الحالة بنلاقيها أيام الحروب، لما شي دولة بلا ذكر أسماء بتصرف على تمويل الحروب من مصادرها الخاصة، سواء كانت مشتقات نفطية أو موارد طبيعية. هذا الشيء رح يدفع بأسعار هاي المواد لأنها تغلى، ويصير عندنا تضخم، وسواء بهذا السبب أو باللي قبله. تعريف تضخم بيضل مثل ما قلنا أول شيء، كميات كبيرة من النقود عم تلاحق كميات قليلة من السلع والخدمات، بينما الانتاج الحقيقي بالبلد عم يضل ثابت. وقبل ما نشطب على السببين، مو اي زيادة بالاسعار معناها رايحين على التضخم. مثل ما حكينا بالحلقة الماضية انه احيانا بيصير طلب مفاجئ على سلعة ما، والناس تتهافت عليها بشكل جنوني. هذا الشيء بيخلي اسعارها تزيد اضعاف واضعاف. زيادة الطلب على المنتج هذا بهالشكل المفاجئ رح يؤدي لزيادة سعره لحد ما تفجر الفقاعة ويرجع السعر لمستواه الطبيعي. كل شيء حكيناه عن التضخم كان عن حدود مقبولة منه بتنعش الاقتصاد، وبتسمى التضخم الزاحف، يعني بسيط ونسبته ما بتتجاوز 3%، وهي نسبة مقبولة واحيانا جيدة. لما بتزيد نسبة التضخم من 3% ل 10%، فنحن هون عم نحكي عن تضخم متسارع وبشكل خطر على الاقتصاد. الاسعار طايرة وزيادة الاجور ما عم تلحق تواكب هالطيران هذا. كل نسبة تضخم في لها اسم، اعلاها هو لما بترتفع الارقام بشكل مو منطقي ابدا، كل ساعة بتتغير الاسعار ونوصل لنسبة خيالية من التضخم، وبتسمى هون التضخم المفرط، مثل ما صار بالمانيا بعد الحرب العالمية الثانية، أو مثل ما صار بزيمبابوي سنة 2008. وصلت نسبة التضخم لأرقام كتير غريبة، تقريبا 79.6 مليار بالمية. يعني أول شيء كان في عندهم $1 زيمبابوي هيك، كان في عندهم $1 $2 $5 $10. بال 2008 بلشت تنزل العملة الجديدة، 5000 10000 100000 500000 750000 10 ملايين 250 مليون 500 مليون 5 مليارات 25 مليار 50 مليار واحد وفي جنبه 11 صفر. وطلعت زيمبابوي من هالقصة بعد ما استبدلت عملتها المحلية بعملات مجاورة وعالمية مثل الدولار الأمريكي. وصلنا لختام حلقتنا لليوم، بنشوفكم الأسبوع الجاي بحلقة جديدة. سلامات.